بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب المرحلة الرابعة كلية طب الأسنان جامعة العين، السلام عليكم ورحمة الله. نكمل سلسلة محاضرات الاندودونتكس. المحاضرة الثانية راح نتكلم على ال classification periapical disease and the access opening. ال periapical disease شنو السورس أو الكوزز of the periapical disease. untreated bulbal infection يؤدي إلى total bulbal necrosis، بمعنى أنه إذا صار عندي infection بالبلب وما عالجناه راح يؤدي إلى البلبل necrosis. البلبل necrosis بمعنى أنه يتحول البلب من الفيتال إلى non vital condition. البلبل نيكروسيس أيضا إذا ما عالجناه راح تكون الأريتنت المايكرو أورجانيزم الموجودة بالبلب تتحول إلى البيرابيكال ريجين، وراح تكون لي البيرابيكال باثوسيس أو البيرابيكال change. السيفيريتي of periapical inflammation related لشنو؟ related للمايكرو أورجانيزم بالروت كانال، أيضا related لللength of the exposure to the infected microorganism، بمعنى أنه السورس الرئيسي أو الكوز of periapical inflammation هو شنو؟ المايكروأورجانيزم الموجودة داخل الروت كانال. إذا نجي للclassification of periapical disease، عندي acute apical periodontitis. periodontitis بمعنى الأنسجة المحيطة بالأبيكس of the root. عندي أيضا chronic apical periodontitis، عندي condensing osteitis، acute apical abscess، chronic apical abscess. نجي للأكيوت أبيكال periodontitis. الأكيوت أبيكال periodontitis هو عبارة عن acute painful inflammation of the periodontium. إذا نلاحظ الصورة والأسهم المؤشرة على الصورة، هاي منطقة البريودونتيوم وهاي الانفلاميشن اللي تصير داير مداير الأبيكس. شنو الكوزز of the acute apical periodontitis؟ عندي occlusal trauma، عندي increase of bacteria من الانفكتد bulb، عندي أيضا التوكسين من النيكروتيك bulb، عندي الكيميكال والأرجنت بالإضافة إلى الأوفر instrumentation أثناء عملية الروت كانال ثيرابي. sign and symptom clinically إذا أريد نشخص الأكيوت أبيكال periodontitis، عندي أولا التوث يكون tender to البايتنج. إذا أجيب ميرر وأضرب على السن راح يكون تندر للبايتنج أو تندر للبيركشن. عندي أيضا widening بالبريودنتال space أو البريودنتال ligament ما بيصير on the radiograph. هاي النقطة أيضا مهمة. شنو التريتمنت of the acute apical periodontitis؟ التريتمنت مالتي depend on البلبل diagnosis، بمعنى أنه أنت تسوي diagnosis للبلبل infection أو السورس أو الكوز مال البلبل infection، وبعدين من خلاله تحدد التريتمنت المناسب له. التريتمنت مالتي يمكن أنه تكون فقط occlusal adjustment إذا كان الكوز occlusal trauma، أيضا ممكن أنه لا تكون root canal therapy أو extraction. الchronic apical periodontitis هو a chronic inflammation of the periodontium. الetiology أو causes of the chronic apical periodontitis هي a result of the bulbal necrosis. Signs and symptoms: affected teeth do not respond to the bulb sensitivity test. ليش؟ بالchronic apical periodontitis السن أو الأفكتد سن ما راح يستجيب إذا سوينا له sensitivity test، بمعنى إذا سلطنا عليه cold أو hot ما راح يتحسس. ليش؟ لأن التوث أصلا هو نيكروتيك، متحول من حالة الفيتال إلى non vital. التندرنس للبايتنج is usually mild. However, some
Tenderness might be noted to the palpation over the root apex. Radiographic appearance ممكن إنه تكون minimal widening بالperiodontal ligament space أو large area destruction of periapical tissue. التريتمنت مع الكرونيك apical periodontitis هو root canal therapy أو الإكستراكشن. إذا نجي نسوي مقارنة بين الكرونيك apical periodontitis والأكيوت apical periodontitis، هنا راح يكون التندرنس مالته عالي، أيضا راح يكون عندي widening بالبريدنتال ليجمنت، والتريتمنت مالته احتمال تكون root canal therapy أو occlusal adjustment. هنا الكوز مالته راح يكون bulbal necrosis. أيضا التندرنس مالته أو للبركشن راح تكون mild. الأكس راي مالتي راح أشوف ممكن widening بالبريدنتال ligament أو إنه نقدر نشوف large area destruction of periapical tissue. هنا إذا نلاحظ هنا هاي الكيس صاير عندي chronic apical periodontitis. نلاحظ الصورة سي إنه صاير عندي healing للكرونيك apical periodontitis بعد ما سوينا root canal treatment. الcondensing ostitis. الcondensing ostitis بمعنى هو chronic apical أو هو a variant of chronic apical periodontitis عبارة عن diffuse increase in trabecular bone in response to the irritant. الأريتات اللي تتسلط على التوث واحدة من الطرق الدفاعية للبون إنه يكون ترابيكولي بون. radiographically راح نشوف عبارة عن radioauric area around the offending root. The treatment is only required if symptoms and bulbal diagnosis indicate a need. بمعنى أنه بعض الأحيان التريتمنت ما نحتاجها، فقط نحتاج التريتمنت إذا صارت عندي symptoms مزعجة أو صار عندي bulbal infection. بذاك الوقت إحنا نلجأ للتريتمنت. الأكيوت apical abscess. الأكيوت apical abscess هو عبارة عن localized collection of the pus وين راح يكون بالalveolar bone at the root apex of the tooth. Follow the depth of the bulb with extension of the infection through apical foramen and mandibular tissue. The common cause of acute apical abscess هو invasion of bacteria من النكروتيك bulb tissue. السيمبتومز مالتي ممكن تكون moderate discomfort أو swelling to systemic involvement such as ارتفاع بدرجات الحرارة أو الماليزيا إلى آخره. فهنا أركز على السيمبتوم مالتي ممكن تكون بسيطة أو ممكن تسبب لي مضاعفات أكثر مثل الورم أو السويلنج، ارتفاع درجات الحرارة، عدم الارتياح. هاي كلها سببها الأبسس اللي متكون داخل الالفيولار بون والكوز مالته هو البكتيريا اللي جاية من necrotic bulb tissue. Teeth involved are usually tender to the both the palpation and percussion. التوث راح يكون tender. أيضا التوث راح يكون non-vital. البين مالته راح يكون rapid onset. أيضا سهولة إنه نسوي اللوكاليزيشن اللي التوث بسبب إنه يكون tender للبركشن. هنا إذا الصورة توضح لنا السبب الرئيسي لعملية الأكيوت أبيكال أبسس، إنه أولا يكون الكاريز بكتيريا ما نعالجه يدخل لي البلب. بعد ما يدخل البلب راح يسوي البلبل انفكشن، أيضا ما راح يتعالج يتحول البلب من حالة الفيتال إلى البلب نيكروسيس.
وأيضا راح يصير انفيشن للبكتيريا من خلال الكنال إلى الأبيكال فورامين، وراح يتكون عندي الأبسس. الأكيوت أبيكال أبسس كمثال هنا أخذنا راديوغراف إكس راي، نشوف تجمع البص داير ومداير الأبيكس بالألفيولار بون. أيضا هنا صار عندي swelling بالبوكال سايد. شنو التريتمنت مع الأكيوت أبيكال أبسس؟ التريتمنت هو remove the cause اللي هو الروت كانال مايكرو أورجانيزم. بعض الأحيان نحتاج إنه نسوي درينج من خلال التوث، ممكن نفتح access opening للتوث ويصير عندي discharge للبص الموجود، حتى بعدها يصير عندي relief للبين. الدرينج ممكن انه يكون داخل السوفت تشو، نسوي انسجن، بعدها ممكن انه نسوي روت كانال تريتمنت او الاكستراكشن. الكرونيك ابيكال ابسس، الكرونيك بير ابيكال ابسس اللي هو يعرف كسبورتيف ابيكال بيريدونتايتس، اللي هي ممكن انه تكون associated with the gradual increase of irritant من الروت كانال سيستم للبيراديكولار اريا، يؤدي لي الى انه يصير formation للاوكسيدات او للبص. الكرونيك أبيكال أبسس أو الكرونيك أبيكال أبسس ممكن إنه يصير communication through which it discharge. الcommunication ممكن إنه يكون intraoral sinus أو ممكن إنه يكون extra orally. ممكن أيضا يكون a discharge along the periodontal ligament. Such cases resemble the periodontal pocket. The communication أو tract healing spontaneously follow the root canal therapy أو extraction. اللي يميز الكرونيك أبيكال أبسس عن الأكيوت أبيكال أبسس أنه أكو تراكت أو ساينس، من خلال هذا الساينس أو الكوميونيكيشن راح تطلع البص خارج الألفيولار بون، وراح يصير عندي ريليف للبن. الأكسس أوبنينج ألو بدر شلونك؟ الله يخليك، شلونك كنت؟ الحمد لله زينة. شنو وين بالبيت؟ رجعت من بغداد. سويته. حميد ما هو؟ إن شاء الله. شاكو ماكو. اي والله قاعد الم بيهن. والله بعد هو ذاك البيت بكم شغلة نقوصات هيك مكملهن، يعني مولد ينغسل المجاري هم نتأكد منها، يعني في هو ذاك بتينة بالمجمع مالتينا. والله هو مال مهند هذا، ماخذ أخذ على حسن حمود.
هو مو أستاذ الجامعة ذي قار وبعده يدرس بأمريكا دكتوراه. هو يعني من تتخلى من هناك من الشموخ يصير بالنهاية، بس منها بالبوابة من جسر الحضارات يصير بالبداية. إيه. هو ما مسكون البيت يعني، توهم كملوا إنهاءات المرمر والهاي، بس يعني مو يراد له غسل زين لأن تراب وهيجي، بس هو ما مسكون قبل يعني. احتمال أسبوع هيجي إن شاء الله. يا الله سهل. لا تسلم رحم الله بك، ما أقصر. يلا ما تسلم رحم الله بك. نكمل المحاضرة. الأكسس أوبننج، تكلمنا على الكلاسيفيكيشن بيرابيكال ديزيز. الآن نحكي على الأكسس أوبننج. شنو هو الأكسس أوبننج؟ هو الكافيتي اللي إحنا نسوي له prepare in the crown of the tooth حتى نحصل على شنو؟ حتى نحصل على adequate and direct access، نسميها بين قوسين straight line access to the apical foramen، حتى نحصل على free movement of instrument خلال عملية البulb extirpation، خلال عملية preparation والobturation of the root canal system. عملية الأكسس أوبننج أو الأندودونتيك أكسس أوبننج هي critical step بالبروسيجر أو series of the procedure حتى تؤدي لي إلى 3-dimensional of obturation of the root canal system. The outline form of the excess cavity must be correctly shaped and positioned according to a shape of bulb chamber, size of the bulb chamber with number of the individual root canal and their direction of the curvature. بمعنى أنه السايز of the bulb chamber ممكن يأثر لي على السايز of the excess opening. الشيب of the bulb chamber ممكن يأثر لي على الشيب of the excess opening. أيضا number of the root، degree with direction of the curvature of the root أيضا يأثر لي على السايز والشيب of the excess opening. الشيب of access opening للانتيريور teeth نبدأ بالماكسيلاري central incisor. الاكسس opening مالته راح يكون triangular in shape. الروت راح يكون straight single large oval at the beginning and tapered till it become rounded apically. الماكسيلاري لاترال انسايزر راح تكون نفس الشيب مال الماكسيلاري سنترال انسايزر، لكن السمولر راح يكون أصغر بالسايز. أيضا بعض الأحيان نشوف ديستو بليتال كيرفتشر at the apex of the root. الماكسيلاري كاناين الكانال راح تكون big and wide buccolingually than medial-distally. The cervical third or the orifice راح تكون oval. The middle third راح تكون أيضا oval and the apical third راح تكون rounded. المانديبولار انسايزر إذا أخذنا اكس راي من البوكال دايركشن راح نشوف
small tiny root canal. إذا نباوع الصورة الأولى راح تكون الإكس راي من البوكال دايركشن، راح نشوف عبارة عن قناة واحدة small and tiny canals. إذا أخذنا الإكس راي من الميجل أو الديستال دايركشن، سوينا shifting medially أو shifting distally، راح نشوف إنه large and wide bulb labiolingually. أيضا هناك possibility of the two canal, one labial and the second one located lingually. لذلك نضطر أنه نسوي widening للروت canal orifice labiolingually حتى نحصل على الكانال الثانية. أيضا lower incisor sometimes we have a slight curvature in the root apex to the lingual side, so there is possibility of perforation during instrumentation. اللور incisor بعض الأحيان يكون كيرف أو slight كيرف بالروت أبيكس مالته باتجاه اللينجوال سايد. هاي الحالة أكو تنطيني possibility احتمالية إنه أسوي ثقب أو perforation خلال عملية الانسترومنتيشن. المانdibular canine, there is one canal which have big and oval in the shape. Another root canal might be present lingually to the major root canal, but this rarely happens. الماكسيلاري first premolar راح يكون upright and elongated bucco palatally. الأذرز length مالته راح يكون 21. الكانال shape راح يكون wide bucco palatal direction in the cervical portion. بعدين شوية يصير slight upright in the middle root. بعدين راح يكون rounded بالapical third. نجي لشيء مهم اللي هو multiple canal possibility أو عدد الكانالز بالنسبة لل second أو first premolar. عندي 20% راح يكون single canal and the single root راح يكون elliptical أو figure 8 shape مالته. راح يكون wider bucco palatally than mediodistally. أيضا ممكن أنه تؤدي إلى mistake as two canals. النسبة الثانية راح تكون 80% two canals، راح تكون single root with either one or two apical foramen. ممكن التو canal تكون بالsingle root، وممكن أنه تكون one أو two apical foramen، أو تكون two canals with two separated root and الpalatal one يكون longer. أيضا rarely there is possibility إنه يكون three roots with three canals. Maxillary second premolar, mostly it has a single root and the canal shape is ovoid. Very wide bucco palatal direction, upright in the middle root and rounded in the apical area. The canal orifice مالت الماكسيلاري second premolar centrally located and often appear as slot than as single ovoid opening. البوزابيلتي مال عدد الكانالات أو المالتيبل كانال بوزابيلتي راح تكون 40% two canal 60% one canal. المانديبولار first premolar. المانديبولار first premolar has well developed buccal cusp and a small lingual cusp. A root is more rounded than mandibular second premolar and shorter. The bulb chamber راح يكون upward and the buccal bulb horn higher. The canal shape at the cervical level راح يكون wide in the buccolingual dimension. بالmiddle root راح يكون upward. بالاpical third راح يكون rounded. الcanal configuration possibility ممكن إنه يكون type 1، ممكن يكون type 2
ممكن يكون تايب 3 أيضا بعض الحالات نشوف تايب 4. الأكسس opening راح يكون avoid and made slightly buccally to the central groove and الفاينل